الشخصي جمال مدكوري، نيابة على ساكنة تعاونية ازدهار دوار السلالي. هاد الناس هادو كلهم مهمشين، ولادهم بايتين في الزنقة. هاد جينا عند الناس مسؤولين ديال العمالة ديال مولاي يعقوب ما داروش معنا الحل. تنجيو لعند السيد الكاتب العام كيصيفطنا القيادة ديال عين شقف عند القائد ديال المقاطعة. من الاخر عاوتاني كيولي صيفطنا عند الكاتب العام، ما داروا معنا حتى شي حل. وهنايا كنباتوا غير في الزنقة، الناس ارملات والارملات مطلقات، الناس بولادهم ووليداتهم ما عندهم حتى شي فين يباتوا، ما عندهمش شي مأوى ولا شي حاجة. بغينا شي حل لهاد الناس هادو، بغينا شي حل للناس هادو، بغينا المسؤولين يديروا معنا شي حل. راه هنا وليداتنا كاملين في الزنقة، بغينا شي حل. كنراسلوا الجهات المعنية والمسؤولين المعنيين بالامر يديروا لنا شي حل في اقرب وقت ان شاء الله. ولا ان شاء الله رانا نعتصموا، ولا ما دارش معنا الحل نعتصموا باش سيمانه ما ناكلوا ما نشربوا، سيمانه ممنوع الاكل ولا الشراب، غنعتصموا هنايا. الا بغات المستشفى مرحبا بها. هاد عايشين مدمرين في هاد الحال في الدوار السلالي. تعاون شي جاو المسؤولين ريبوا النص ونص داروا له النوامر، ما عرفناش المشكل مناش. المسؤولين على الدوار السلالي ما عرفناش واش يرشيوهم ولا شي حاجة، والله اعلم واش عندهم معنا ماشي شي مشاكل ولا شي حاجة، ما عرفناش. بغينا هاد الحل هاد الناس هاد الساكنة هادو، لا كان شي حل نديروه، ما كان شي حل شوفوا شي حل نطلعوا للعاصمه ان شاء الله ولا شي حاجة.